هذا السوجي هذا تاع لا ديموكراسي اللي يهضروا هذا جو بروفيت ما هضرناش عليه مي جو بروفيت باش نفهم الاخرين باسكو جاي اوسي دي كومونتير مع الاخرين على السوجي هذا تاع لا ديموكراسي. شوف نوريلك هذا الموضوع هذايا هنايا قال لك افونسي دو لا ديموكراسي اون امريك لاتين ان ميساج بور لي بوبل عرب. في الامريك لاتين دركا لي بيي راهم يتديموكراتيزيو. Qui c'est qui les a poussés à se démocratiser? L'Argentine par exemple, le Brésil, le Chili. C'est les États-Unis les poussاوهم باش يديموكراتيزيو. سي باش يتكرياو تمايا دي زيكونومي اللي ابري هما يتعاملوا معاهم. راني نفهم لك نعاود لك سي بور هذا باش يديروا دي زيشونج معاهم سورتو كونسيرنو هاد الحوايج هادو الصغار اللي هما دوك لوروب مع لي زيتازوني ما حبوش يخدموهم. نقول لك حنايا دوكا العالم الثالث يخدم لنا نديروه يخدم لنا دي شوز هادو الصغار. الور باش يخدمونا الحوايج لازم تكون ديموكراسي تمايا باش تكون ترونسبارونس في ليكونومي باش كان هذيك ليكونومي تكون ستابل باش هكذاك نطيقوا نتعاملوا معاهم. بكري كانوا لي زيتازوني كانوا في الامريك لاتين كانوا يسوتنيو لي ديكتاتور. دوبوي لا موندياليزاسيون راني باش نفهم لك بليك الاخر لا بوليتيك تاع لوكسيدون تغيرت من نهار رجعت دوك لا موندياليزاسيون دوك سي لو كونترير راهم يسوتنيو لي ديموكراسي. هذيك دروكا باغ اكزومبل l'Argentine, c'est une dictature, elle a été soutenue par les Européens, par les USA, ou donc ils ont soutenu des démocraties, les راهم donc ou là aussi des démocraties. مازال ما وصلوا des démocraties كيما في l'Europe ou في les États-Unis, mais ils sont en marche كيما حتى في la Turquie. باش نفهم لك بلي كوم كوان يعني هذا دركا سي جوست ان ارتيكل يقول لك لافونسي دو لا ديموكراسي ان امريك لاتين ان ميساج بور لي بوبل عرب سيتادير كو تما راهي تنوض une démocratie qui a été soutenue par les États-Unis alors que بكري ils soutenaient les dictateurs. دونك نعطيك نوريك جوست ان بيت ارتيكل ثاني على بينوشي في لو شيلي. هذا نهضر لك باش نفهم لك بلي لا ديموكراسي هذه elle a été بكري soutenue par les États-Unis ومن بعد après ولاو دوك راهم يسوتونيو لا ديموكراسي تمايا. وعلاه باسكو لا موندياليزاسيون غيرت لا بوليتيك تاعهم. لا موندياليزاسيون غيرت لا بوليتيك تاع لوكسيدون. بون دوك نولي جو في فوار هنايا شوف كان هنا الارتيكل هذا نوريه لك. الو جو كومونس بار لا جو في جوست مونطري. Good. Alors, le 5 octobre 1988, en vertu de la constitution élaborée par le dictateur en 1980, un référendum a eu lieu. Augusto Pinochet est persuadé de conserver ses fonctions. Pourtant, sous la pression des États-Unis qui se montrent favorables au rétablissement de la démocratie en Amérique latine, Pinochet est contraint d'accepter une ouverture politique. Donc, بينوشي هذايا هما اللي داروه نهار جا. شوف دوك نفهم لك هنايا لازم باش تفهم الواقع باش نقولوا السوجي هذاك تاع الواقع باش تخرج من الاخر من لي زيموسيون. لازم لك تفتح النظر تاعك للعالم كيفاش كان يمشي العالم كيفاش راهو يمشي العالم دركا وما تبقاش النظر تاعك غير في الجيري ولا في القطر ولا في الماروك. النظر تاعك لازم تفتحوا للعالم كامل باش تفهم السياسه باسكو السياسه هذه العالميه مرتبطه كاع سي ان ريزو. كل واحد كاع لي زيفينمون اللي راهم يصراو في العالم مرتبطين ils sont tous liés. العالم سي ان ريزو شبكه اللي كل حاجه مرتبطه بالاخرى. ما تقدرش كان تفهم الوضعيه في الجزائر غير كي تشوف كان واش صار في الجزائر ولا واش صار في اسرائيل ولا الحاجه اللي ما تعجبكش تقول اسرائيل. هذاك سي ديكتاتور اسرائيل. قطر اسرائيل. لي زمازيغ اسرائيل. هذاك اسرائيل. الحاجه اللي ما تعجبش لي زيموسيون تاعك اللي ما تناسبش في العواطف نديروها اسرائيل. باش تفهم الحوايج لازم تخرج من هذاك العواطف وتفتح النظر تاعك للعالم. لوريزون تاعك تفتحها للعالم. هنايا نعطيك هذا نفهم لك هذا المثال هذا تاع لو شيلي. نهار لو شيلي كان سي اون ديموكراسي حتى لي زاني 70 للديبي تاع لي زاني 70 les USA في الديبي تاع لي زاني 70 ils ont soutenu Pinochet
باش يدخل بريزيدون في الشيلي باش هكذاك باش يولي الشيلي c'est une dictature. Alors il est devenu un dictateur où il a ده هذاك البير تبعو حتى لي زاني 90 حتى 1990 هكذاك اللي حكم بينوشي هذاك البي سوز اون ديكتاتور. البي مقبل ما يكون ستين ديكتاتور كان ايكونوميكمون تري فور. كي جا بينوشي هبطت ليكونومي تاع الشيلي باسكو بينوشي سيتي ان ديكتاتور سي باسكو ابري سي لا كوربسيون اتسيتيرا. الشيلي ما كانش لان دي بيي لي بلو موفي ميم على ليبوك تاع بينوشي مي ليكونومي تاعو هبطت ابري لا ديموكراسي ابري كي شدها بينوشي. وكي لحقت 90 مع ابري دونك كي بدا العالم يتغير ils ont poussé بينوشي باش يتقبل اون ديموكراسي. اي سي لا ابري اللي داروا ابري 90 داروا ان فوت اكسيتيرا ومن بعد عاودوا ولات الشيلي سي اون ديموكراسي وتنحى هذاك بينوشي. ومن اللي تنحى بينوشي ولات سي اون ديموكراسي بدا طلعت ليكونومي تاع الاخر تاع الشيلي. من تما اللي بدات تطلع ليكونومي تاع الشيلي اون فلاش parce que les États-Unis ils ont poussé ça parce qu'ils ont voulu. donc راهم يتعاملوا معاهم beaucoup de choses. راهم يمبورتيو beaucoup de choses من الشيلي qui leur reviennent moins cher على لو كان هما اللي برودويهم في لي زيتازوني. هذا هو درك الاخر. دونك درك لا بوليتيك تاع لوكسيدون تغيرت فيزافي تاع لي ديكتاتور هذو بكري كانوا يسوتينيوهم درك راهم ينحوهم. هذا اللي لازم تشوف بليك مقبل لا موندياليزاسيون لا بوليتيك تاع لوكسيدون كانت افيك لي ديكتاتور باش يستغلوا هذوك لي بيي هذو. دركا مع لا موندياليزاسيون باش يكونفرونتيو باش يقابلوا هذا لا شين اتسيتيرا راهم ينحوا دوك لي ديكتاتور باش هكذاك يتعاملوا مع لي بيي هذوك. هما يبروفيتيو مي هذوك لي بيي اوسي بروفيتيو. سيتادير دوك راهم يديروا ان ترانسفير دو ils veulent un transfert d'industrie un transfert de technologie لي بيي هذي مي ماشي لا تكنولوجي تاع الحوايج الكبار الحوايج هذوك صوار مي كوميم ميم حتى حوايج certaines choses كيما لي فييكول بركا de plus en plus il y a des grandes entreprises qui veulent créer des usines في les pays هذو du sud. هاوليك دركا الموضوع c'est-à-dire مقبل لا موندياليزاسيون كانت لا بوليتيك تاع لوكسيدون مختلفه على اليوم. دركا اليوم سي لا بوليتيك تاع لا شين ولا روسي اللي ولات كيما تاع لوكسيدون مقبل لا موندياليزاسيون. نعاودها لا بوليتيك تاع لا روسي مع لا شين ولاند اتسيتيرا مع البرازيل هذوك اللي راهم يسوتونيو لي ديكتاتور باش في منفعتهم باسكو هما اللي راهم يكريو هذيك الاندستري الخفيفه كيما كانوا يديروا اكزاكتومون لي زوروبيان مقبل كيما كان يدير لوكسيدون. الو درك نتايا الا عندك اون ايدي كيفاش نتا نعاودها لك كومون فير pour se libérer. اروح فهم لي نتايا كيفاش نديروا باش نقابلوا هذا النوفيل اوردر هذا اللي راهو يصرا النوفيل اوردر مونديال هذا اللي راهو مخدوم بلا موندياليزاسيون هذه. ولا موندياليزاسيون هذه راهي دوك دو بلوز اون بلوس تنفع غير لي بيي اللي عندهم بوكو دابيتون اللي عندهم بلوس دو 100 مليون دابيتون ولا لي بيي اللي متحدين ما بيناتهم. ولي بيي اللي ما راهمش متحدين اللي عندهم غير 30 40 50 مليون دابيتون راهم ils sont en train d'être exploités. دونك اليوم لحقنا لواحد الستاد اللي لازم تنتمي. الا ما عندكش 100 مليون دابيتون او موان لازم لك تنتمي. الا ما انتميتش ما عندكش نقول يا سيدي 80 مليون. الا عندك 80 مليون دابيتون تقدر ايفونتويلمون الا عندك شويه اون اندستري هكذا دو باز مي نورمالمون او موان 100 مليون دابيتون باش تقدر تريزيستي. الا ما عندكش 100 مليون دابيتون السلام عليكم يا اما تنتمي ولا تموت. هذه هي ذاك الموضوع. دوك نولي لهذاك السوجي تاع لا ديموكراسي باسكو هذا سي با بور تو لو دير مي سي بور
parce que c'est pour tenir profiter de l'occasion de répondre لهم certains اللي هدرت معاهم هكذا على la démocratie parce que j'ai dit في واحد j'ai parlé de la démocratie في la Turquie. هما دركا هاد لي بيي هادو باش نولي يعني على هما qu'est-ce qu'ils veulent faire ils poussent هاد لي بيي pour se démocratiser باش هكذاك تكون une transparence باش ما تكونش لا كوربسيون باش تكون plus une stabilité في لا جيرونس تاع البيي هذوك باش تكون une transparence باش ما تكونش الرشوه باش ما يكونش الفساد ولا ينقص الفساد باش هكذاك تكون هذيك الاندستري اللي هما يحبوا يجيبوها لك تكون عندها une base solide. Alors donc comment ils poussent هاد لي بيي à se démocratiser كيما دوك داروها في الامريك لاتين كيما راني فهمت لك الارجنتين اوسي كيف le Brésil ils ont tous les États-Unis ils ont soutenu هاد les démocraties بصح les démocraties هادو مازال ما ولاو سي دي ديموكراسي كيما في الاخر mais ils vont après devenir ils sont en train de se d'avancer في la démocratie c'est-à-dire que les États-Unis ils ont poussé à atteindre un certain niveau de démocratie, mais qui n'est pas encore le niveau de démocratie qui m'a fait l'Europe ou les États-Unis. Alors, on a fait un article avec avancée de la démocratie en Amérique latine, un message pour les peuples arabes. كان واحد je ne me rappelle pas qui il gagnait dans un message dans un commentaire que la Turquie parce que j'ai dit que la Turquie c'est devenu disons une démocratie mais Gali non c'est pas vrai c'est pas encore une démocratie etc. Oui c'est vrai c'est pas encore une démocratie qui même les pays de l'Amérique du Sud, c'est pas encore une démocratie. Mais ils ont une base de démocratie. Mais la démocratie, elle va venir après par la suite. Automatiquement, qui un pays économiquement, après le reste du travail pour se démocratiser, il va venir, il dit après. Parce que le pays qui quand ils sont riches, العباد يولوا يفهموا ويقراوا ويسعوا les moyens باش pour s'instruire après automatiquement les droits تاع البيي هذوك ils vont être plus respectés. هما les États-Unis هذو l'Europe qu'est-ce qu'ils veulent faire en premier lieu et c'est ce qu'ils ont réussi à faire في la Turquie c'est ينحوا le pouvoir l'armée. Dans un pays de dictature, ça veut dire que le pays, c'est l'armée et c'est pas le gouvernement lui-même. C'est pas le civil. Alors, huma, ils veulent atteindre un point, le pouvoir, ils poussent les pays, qui se démocratisent, au point, le hukm, l'armée, يتنحى ويرجع للغوفرنمون باسكو حنايا كيما في الجيري ولا كاع لي بي ديكتاتور هذو حنا باغ اكزومبل في الجيري الحكم راهو عند لي جينيرو ما راهوش عند بوتفليقه ولا عند ويحيى ولا عند لي مينيستر هذوك راهو عند لي جينيرو هذوك اللي يحكموا لا سيكوريتي اللي يحكموا لارمي وهما سكيل فول دركا لي زوروبيان ils veulent au moins atteindre le stade وين الحكم ما يكونش عند لارمي يكون عند السيفيل باسكو اون فوا يتنحى الحكم من لارمي ويلحق لعند السيفيل ابري سي السيفيل هذاك كي فا جيري البيي وكي يكون عندك لو سيفيل لو غوفرنمون عنده ان بوفوار بور جيري البيي لو بيي il est toujours mieux géré على كي يكون الحكم في يد الاخر لارمي دونك نعطي لك مثال تاع هذا جو فو سيتي مثال تاع لا تركي Eh bien, la Turquie, دركا مازال ما لحقت une démocratie كيما في l'Europe, mais لحقوا le stade درك actuellement وين le pouvoir راهو في يد أردوغان ما بقاش عند لارمي دركا ما عندهاش un pouvoir. Les Européens, ils ont poussé la Turquie باش تديموكراتيزا لحقوا لان بوان درك وين لارمي ما عندهاش الحكم بك راهو عند الغوفرنمون اي دوبوي كي لحقوا للستاد هذا درك البيي اللي طونطران دافونسي ايكونوميكمون لا تركيا راهي تجري باسكو دركا سي البوفوار لوي ميم كي جير لو بيي ماشي لارمي باسكو كي تكون لارمي اللي تجيري toutes les choses sont bloquées من قبل ما تدير حاجه حتى يشوف هذاك الجنرال اللي عنده منفعه اللي ما عندوش منفعه يبلوكي لك الخدمه
Donc le gouvernement il peut jamais travailler facilement qui يكون موراه الجنرال اللي يحكم فيه. Donc هنايا donc l'Europe elle a دركا elle est arrivée à installer واحد السيستم في la Turquie qui n'est pas encore démocrate à 100% وين مازال الحقرة etc. mais لحقوا الستاد وين لو غوفرنمون اللي يشد الحكم ماشي لي جينيرو. وباش نبين لك باللي سي فريمون سا وقرا حوس في الانترنت tu vas retrouver اردوغان دار واحد الى مي واحد الجنرال قديم ان اونسيان جنرال دارو في الحبس à cause de corruption ولا جو سي با. اردوغان دار واحد السيد دارو ان جنرال اللي ما بقاش في لارمي سيتادير ان اونسيان جنرال دارو في الحبس. ودركا سيرتان جينيرو في لارمي تاع لا تركي ils ont démissionné باسكو ما حملوش الوضعيه هذه الجديده وين ما عندهمش الحكم. كاينين دي جينيرو دركا في لا تركي اللي ديميسيونيو خرجوا ايزون خلاو الخدمه تاعهم باسكو ما خافوا كي سي سور يكونوا خافوا على كاش ما ان جور يدخلوا الحبس ولا جو سي با ايزون بلو دو بوفوار كيما كانوا بكري. دونك لو بوفوار راهو عند الغوفرنمون مي مالغري سا مازال في لا سوسيتي ترك دي الحقرة c'est-à-dire هذاك البوفوار il n'est pas démocrate à 100%. الحكم دوك ولا ماشي تاع لارمي ولا عند الغوفرنمون لو بيي il avance mais donc plus le pays il avance plus هذوك plus هذ les droits de l'homme etc. après ils vont être développés par le temps mais ça va prendre du temps mais au moins il faut atteindre le stade لازم تلحق une fois لحقت الستاد وين الحكم تنحيه لارمي ويرجع للغوفرنمون ابارتير دو لا البيي يقدر يافونسي. اي طونك الحكم راهو في يد لارمي البيي ما يمشيش. سي كوم سا سي اون ريغل. ودوك هما لي زوروبيان راهم يتبعوا هذا لي بيي دو لافريك دو نور يقولوا لهم تتحدوا لازم تديموقراطيزيو ويتبعوهم حتى لارمي هذيك تنحى لها الحكم ويولي البوفوار. سي با اون شوز كي فاسيل مي سي سكيل فول هما دركا باش هكذا باش يجيبوا الاندستري لعندنا. حبوا يجيبوا الاندستري لعندنا. فولكس فاغن ثاني حبت دير في الجيري كيما قلت لك اون يوزين. رونو حبت دير اون يوزين في الجيري مي لي شوز نو سون با تري فاسيل. كان تكون اون غروند كوميونيتي تاع المغرب لي شوز فون ايتر بوكو بلو سامبل بلو فاسيل. اي بوي دوك ثاني نعاودها لك مع هاد لا موندياليزاسيون هذيا العالم دوك هاد لي سورتو هاد لي غروند هاد لي كوميونيتي هادو اللي راهم ينوضوا في العالم كو سوا لا كوميونيتي اوروبيان ولا هادو كاع لي كوميونيتي اللي راهم يسووا في الامريك لاتين ما ولا لي زيتازوني ما يحبوش درك دون لافونير ما يحبوش يتعاملوا مع ان بيي هكذا وحده. درك دون لافونير سي دي كوميونيتي كي فون كومونيكي اونتر ايل. اون كوميونيتي تتعامل مع نوتر كوميونيتي ما تبقاش هذيك بلاد تتعامل مع بلاد واحد اخر. هذاك سي باسي مع لا موندياليزاسيون العالم راهو يمشي دون كوميونيتي تاع التعامل مع اون كوميونيتي مع اون غروند بويسونس تعامل مع اون كوميونيتي. Les États-Unis donc ils veulent pas ولا l'Europe ils veulent plus donc يتعاملوا مع الجيري وحدها ولا مع الاخر. حبوا دوكا يتعاملوا مع دي كوميونيتي pour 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 faire avancer le monde هذا ثاني. فوالا. وحنايا ثانيا لو كان نكريو ان غران مغرب دونك على الاوضاع على الحوايج هذو اللي راني حكيتهم لك كاع يعني اقتصاديا على لا موندياليزاسيون دابور اوني اوبليجي تكون منفعه عندنا مي ماشي غير اقتصاديا حتى ثقافيا باسكو حنا لي بوبل دو مغرب اوني ان بوبل سي اون كولتور كي بوتيتر ان بو ديفيرس امازيغ ولا arabophone mais من لا ليبي حتى الماروك en général c'est une culture. donc حنايا on n'a pas vraiment grand problème de nous unir même culturellement même هذيك لا culture تاعنا هذيك الهوية تاعنا elle va être encore renforcée. elle va être plus forte elle va stabiliser encore plus forte que كل واحد يعيش وحده. بس كل واحد يعيش وحده c'est comme ça qu'on se perd. نبرديو ماشي غير économiquement mais نبرديو حتى ثقافيا. دونك لا كولتور تاعنا حتى ليدونتيتي تاعنا حتى الهويه تاعنا حتى لا كولتور تاعنا elle va être plus forte
حنا بكري كي كانوا في الوقت تاع تاع فرنسا ولا مقبل l'Algérie le Maroc c'était pratiquement un pays. شوف كان par exemple هذوك les grands chanteurs تاعنا تاع بكري تاع الشعبي كي سوا العنقا ولا ils avaient tous des liens avec des chanteurs marocains et tous les chanteurs marocains avaient des liens avec les chanteurs algériens parce que c'était une culture et c'est comme ça qu'ils profitaient كل واحد il profitait de l'autre. Un grand chanteur كيما العنقا كان يغني مع كان يفريكونتي هذوك لي زونسيان شونتور ماروكان كيما حسين سلاوي ان تري غون شونتور ماروكان كي بوتيتر بلو كونو في الجيري كيما العنقا اوسي ني با اوسي تري كونو درك في الماروك باسكو اون سي ديفيزي مي لي شونتور هذوك القدم كانوا يتعاملوا مع لي شونتور ماروكان باسكو هذيك parce que les Algériens s'inspiraient des Marocains et les Marocains s'inspiraient des Algériens. Donc حتى الثقافة تاعنا حنا on a toujours été inspiré des Marocains, les Marocains sont toujours inspirés des Algériens et ça a renforcé حتى la culture تاعنا, elle se renforce par ça. C'est-à-dire الهوية هذيك تاعنا elle devient plus solide, la culture تاعنا elle devient plus solide كي يكون هذيك l'union هذيك ماشي حاشا اقتصاديا حتى ثقافيا ça renforce l'identité maghrébine. واحد اللي يقول لي بليك الجيري والماروك سي ديفيرون نقول له روح ترقد. السلام عليكم.